منذ اندلاع الثورة السورية منتصف آذار 2011 بدأت المحاولات الدولية لإيجاد حل في سوريا، ومن أبرز الجهود الدولية هي مساري جنيف وأستنا. يعتبر مسار جنيف الأول من نوعه حول بحث الملف السوري دولياً، حيث عقد في 30 من شهر حزيران عام 2012، وخرج فيما بعد ببيان سمي جنيف واحد ينص على وقف العنف في سوريا، الإفراج عن المعتقلين، ضمان حق التظاهر، وضع مرحلة انتقالية وصولاً إلى انتخابات حرة. ليبدأ بعدها الخلاف الأمريكي الروسي حول مصير الأسد. بعدها اجتمعت مجموعة العمل الدولية الخاصة بسوريا في فيينا بمشاركة الولايات المتحدة وروسيا، وتم التوصل لاتفاق فيينا ليتحول إلى القرار 2254 بتاريخ 18 من شهر كانون الأول عام 2015. أقر القرار خريطة الطريق لعملية السلام السياسية في سوريا، نتج عنه ما سمي بالسلال الأربعة للمبعوث الأممي ستيفان دي ميستورا، وهي: السلة الأولى إنشاء حكم غير طائفي يضم الجميع. السلة الثانية وضع مسودة دستور جديد. السلة الثالثة إجراء انتخابات حرة ونزيهة. السلة الرابعة استراتيجية مكافحة الإرهاب والحوكمة الأمنية. مع بروز الدور الروسي والتركي في سوريا انطلق مسار أستنا. دعت روسيا وتركيا وإيران إلى جلسات تفاوضية في العاصمة الكازاخية أستنا لتعقد جولات من المفاوضات الأمنية فيها، وتم التوصل إلى ما عرف باتفاق خفض التصعيد، وتمت الدعوة لمؤتمر الحوار الوطني السوري في سوتشي، ليتم طرح تشكيل اللجنة الدستورية على أن تكون اللجنة مشكلة من الوفد الذي حضر المؤتمر، وستعرض مسودة الدستور على مجلس الشعب الحالي لدى النظام ليتم إقراره، وتعقد جلساتها في دمشق، وهو ما رفضته المعارضة السورية، وقدمت تعديلات للأمم المتحدة ليتم بعدها وضع تصور عن تشكل اللجنة الدستورية في 30 من شهر كانون الثاني 2018. فعلياً في 30 من شهر تشرين الأول عام 2019 انطلقت أعمال اللجنة الدستورية السورية في مدينة جنيف. بعد يوم واحد عقدت الهيئة الموسعة أول اجتماعاتها بحضور جميع الأعضاء من الوفود الثلاثة. بعض النقاط الأساسية لعمل اللجنة الدستورية: رئاسة اللجنة مشتركة بين المعارضة والنظام، رئيس من المعارضة ورئيس من النظام. تتكون اللجنة الموسعة من 150 عضواً، 50 عضواً من وفد النظام، 50 عضواً من وفد المعارضة، و50 من وفد المجتمع المدني. اللجنة المصغرة تضم 45 عضواً من أصل 150، وتضمنت اللجنة المصغرة 15 عضواً من كل وفد. تقوم اللجنة المصغرة باجتماعات دورية، وهم متخصصون في صياغة الدستور لإعداد وصياغة المقترحات، وتقوم الهيئة الموسعة بإقرارها. اتخاذ القرارات يحتاج موافقة 75% من الأعضاء، أي 113 عضواً بالنسبة للجنة 150 الموسعة. أخيراً، هل العملية الدستورية اليوم هي إلغاء لباقي السلال؟ إن العملية الدستورية الآن تعد تفاوضية لتجهيز تلك المسودة، ولا يمكن تطبيق سلة الدستور ما لم تطبق باقي السلال. فالاتفاق على مسودة الدستور إن تم هو بحاجة إلى استفتاء شعبي ضمن بيئة آمنة ومحايدة، والتي بدورها بحاجة إلى هيئة حكم انتقالي تقوم بها، وبالتالي لا يمكن تجاوز باقي السلال واقتصار العملية السياسية على سلة الدستور فقط.